السلام عليكم احباء، هذا مطعم تاع ماكدونالد في مدينة كوجان. جينا هنا صوبنا هادشي، ماكدونالد زوين رائع، نتوما تتشوفوا. انا صافي كملنا دابا كلشي، دفعنا كلشي. شوفوا عندنا في ماكدونالد. اصلا خاصنا نهضر مع الاخر. هادو على صافي ما يصير. هادو اصدقاء، هادو عاد دخلوا. اصلا غنمشي معاه تنشوف. هذا نشوفو السي انوار. انوار ملياني. انا فوقاش شحال هادي باش دخلتي؟ اه قال قديم تقريباً. قال لك عندك عامين هنا. شحال هادي باش دخلتي؟ ان شاء الله يكون خير. وقديتي اموراتك المسائل؟ والله الا الحمد لله نصبت واحد التيسير هذا. الحمد لله. شكون اللي صيفطك عند سماعي؟ واحد البنت كنت واحد الصديقة ديالي كنت نعرفها هنايا، هي اللي نصحتني بالاستاذ اسماعيل. قالت لك سير عند سماعي. والله نصحتني به زعما الصراحة. صح. والله يعمرها سلعه زعما. بارك. واحد الانسة عاوتاني حتى هي عاوتاني جات راه بحال حتى هي هنا. شحال هادي باش جيتي انت؟ واقيلا قديمة هنا في كوريا. شحال هادي باش جيتي؟ الله شهر. إيه، الله شهر. ايوا وشكون اللي صيفطك عند اسماعيل؟ اختي ساره. ايوا كي جاك اسماعيل؟ اش كي تسمع؟ برافو عليك راجل، والله يوقف معاك. اذا انتم عنده كلمة كلمة. ايوا نتمناو لهم التوفيق، راهم تقادوا لهم الامور نتاعهم وكل شيء، نتمنى لهم التوفيق وان شاء الله يبنيو مستقبلهم بحالهم بحال جميع الاخرين الشباب الاخرين اللي يدخلوا كل شيء. ايوا ولقاؤنا ان شاء الله فيديو اخر جديد، ونتمناو لكم السلامة والتوفيق والنجاح. يلا السلام عليكم.